عندما يعود أنمي هجوم العمالقة يندثر وجود كل بقية الأعمال، وهذا لسبب واحد فقط: هجوم العمالقة أقوى عمل تم إنتاجه في السنوات الأخيرة، فهي قصة تجسد الحروب والمعاناة، الألم وواقع الإنسان. هي حبكة أسطورية وحوارات عظيمة مليئة بالتناقضات النفسية، قصة مبدأها الحرية ونضال البشر من أجل البقاء. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بالأصدقاء في فيديو جديد. حلقة اليوم أسطورية بكل ما تحمله الكلمة من معنى. سوف نتحدث عن الحلقة الأولى من البارت الثاني للموسم الرابع كمتابعي مانجا، لذا المقطع سيكون مليء بالحرق بالنسبة لمتابعي الأنمي. بالنسبة لأغنية البداية وأغنية النهاية سوف نقوم بتحليل فقط المشاهد، أما الكلمات سنشرحها غدا فور أن تتوفر لنا ترجمة جيدة لأنها مليئة بالتلميحات. لا تنسوا اللايك والاشتراك، ولنبدأ على بركة الله. أخيرا بدأ الحماس ونزلت الحلقة الأولى من البارت الثاني. الرسم تحسن نوعا ما في هذا البارت مقارنة بالبارت السابق. مشهد زيكي قد يعد من أقوى أو لما لا نقول أفضل مشهد تم رسمه في هجوم العمالقة. تصميم رهيب للشخصية حيث أعطى ضوء الشمس المنبعث لمسة إبداعية للمشهد بعد خروج زيكي من جسد العملاق. من أقوى مشاهد الحلقة أيضا نزول راينر من المنطاد لمواجهة إيرين ليكون بداية اندلاع معركة السماء والأرض. المشهد تم تعديله حيث أعطانا الاستوديو مشهد أمامي لشخصية راينر بخلاف ما تم رسمه في المانجا، بحيث ظهر لنا راينر بزاوية مختلفة. اوبنينج بداية البارت الثاني تضمنت الكثير من التلميحات التي تؤكد مرة أخرى نظريتي الخاصة بتغيير النهاية. النظرية ليست وليدة اليوم، إذ طرحتها قبل 6 أشهر من الآن، ومع المدة بدأ يعترف بها العديد منكم. سنبدأ الأوبنينج بمشهد الحمض النووي الذي يلمحون به إلى التجدد وعودة إيرين للحياة مرة أخرى في الأنمي. المشهد الثاني الذي أدهشني حقا هو مشهد إيرين يتمشى في القلعة وفجأة ذهبت الطيور البيضاء بعكس اتجاه إيرين. بعدها نرى قبور ممكن ترمز لموت التحالف، ثم نرى يا أصدقاء إيرين يتمشى فوق الأسوار وحيدا. فجأة يظهر لنا مشهد لإيرين والطيور السوداء تطير في نفس الاتجاه الذي يتمشى فيه بعكس المشهد السابق. أيضا لا نرى الأسوار، فهل هذا المشهد سيكون ما بعد الدك؟ مشهد آخر ظهر في هذا الأوبنينج لإيرين نائم فجأة يستيقظ. هذا المشهد هو نسخة طبق الأصل لمشهد سابق لإحدى الأوبنينج الخاصة بهجوم العمالقة. ظهر لنا أيضا مشهد آخر لم نره في المانجا لإيرين يصرخ فوق الأسوار، فكما أعلم يا أصدقاء إيرين لم يصعد أبدا للأسوار في المانجا. هذا المشهد ذكرني بأغنية فرقة لينكد هوريزون كما ترون في الصورة لشخص يصرخ. هذا المشهد هو مطابق لصراخ إيرين في الأوبنينج. سوف أترك لكم الفيديو الموسيقي لأنه مليء بالتلميحات في الوصف. المشهد الأخير من الأوبنينج أكد لي كل ما قلته سابقا بخصوص موت ميكاسا في الأنمي، حيث أظهر لنا استوديو ماب مشهد لأحد عمالقة الدك يدهس فراشة، وأكيد أنه يلمح لموت ميكاسا في الأنمي. بالنسبة لأغنية النهاية فهي أيضا لم تخلو من التلميحات. في البداية يظهر لنا مشهد لإيرين يحمل سكين ويرتدي الوشاح، وهذا يوازي ما فعلته ميكاسا في المانجا. فهل إيرين من سيقتل ميكاسا في هذا الخط الزمني؟ بعدها يتحول الوشاح لطائر، هذا الطائر يتبع شيء أسود وكأنه يحاصره في قفص، ثم يختفي القفص ونرى الأزهار، وهذا يمكن يلمحون به إلى أن الوشاح وحب ميكاسا لإيرين هي الجدران الحقيقية التي تحجب إيرين عن حريته. في هذا المشهد ظهرت لنا جزيرة وهي قد دمرت. قد يقول البعض منكم أنها مثل الصفحات إضافية عندما دمرت الجزيرة. نرى الجزيرة هنا غير مأهولة تماما، لا يوجد تطور، لا توجد ناطحة سحاب، المباني هي من العصور الوسطى، مما يدل أن سكان الجزيرة غادروها بعد إكمال الدك. وهنا نعود لهذه الصورة التي يبدو فيها السكان يهاجرون لمنطقة أخرى. صراحة أغنية النهاية أكدت بشكل قاطع تغيير النهاية. الإندينج هي أيضا نسخة مطابقة لأغنية قدات الفجر التي تحدثت عنها في أول مقطع للنظرية. سوف أعطيكم الصورة الآن لتتأكدوا. إيرين في هذا الإندين يستقبل الذكريات الخاصة بالجدول الزمني السابق الذي دمرت فيه الجزيرة. يفهم إيرين الآن أن ميكاسا هي المسؤولة عن إعادة الزمن في كل مرة يموت فيها. يتجول إيرين في نهاية الإندين ويتحول لنفسه الكبيرة ويتلاشى، وهذا يدل على انتقاله للخط الزمني الأخير. انتظروا يا أصدقاء الجزء الثاني لهذا الفيديو، نشرح فيه أكثر الكلمات ونربطها بكل الدلائل التي حصلنا عليها في كلتا الأغنيتين. يمكن أن نقول الآن أننا فزنا رسميا، والنهاية ستتغير عاجلا أم آجلا. هنا نكون وصلنا للنهاية. أراكم في فيديو جديد يا أصدقاء، والسلام عليكم.